بالحياه. طبعا. الله يقدم لنا ان شاء الله. وكل عام وانتم بألف خير. وأنت بألف خير وانا يا ادري رب. بك انت قوية وسباعيه وراح تكونين اقوى بعد. لا، شوف، هي مو سهله، احنا نحكي الصدق لو نمثل انه اقوياء. قرار مثل هذا ابدا مو سهل. ف يعني كل مرأة تحتاج وقت حتى تقدر تتخطى او تتأقلم مع الوضع الجديد، اما لا طلعي وانت قوية وهذا كله كذب، تمثيل. هي عشرة وزاد وملح، بنحتاج وقت شوية، والله يقدم لك الخير اللي وإلك. الله يوفقك ويوفقك ان شاء الله. آمين، اللهم ما آمين. تشوفين بس كل شيء حلو في حياتك، تكونين شهد الشمري اللي الناس يعني حابتها، يعني الناس والله انا ما اريد اقول لك المسجات وايد اللي وصلتني. سألوا، مو؟ وايد سالوا إيه. يمتى ترجع، خلاص. يعني هذا انا اتوقع رزق، مو اي احد يحصل على هذا الرزق. انت تستاهلين شهوده الامان. انا والله. ممنونه، والله محبة الناس كبيرة كلش، يعني ممنونه. اللي معاشرك واللي قريب من عندك يعرف انت شنو، طيبة قلب، صاحبه مواقف، كريمة الى ابعد، تستاهل. الى ما لا نهايه. يلا. فدوى عينك. شكرا. bye.